شي القجع واعر بزاف، كيعصر ليا بنادم، كيعجبني في بنادم. يلا ها الفيزا، ها الفيزا الجزائر، بغيتو تجيو تفرجوا في كاس افريقيا وتشجعوا بلادكم وتشجعوا المنتخب ديالكم، مرحبا بكم، ولكن الفيزا الالكترونيه. هذا الاسبوع الخوت بانوا فيه جوج روايح، ريحه رمضان وريحه كاس افريقيا 2025 بالمغرب. ريحه رمضان بانت بالشباكيه، وريحه كاس افريقيا بانت بالفيزا. واحد خينا كتب لي واحد ال commentaire، قال لي يا خو حنا جايين للمغرب بدراهمنا نشجعوا المنتخب ديالنا يا خو. اسمعني يا خو، بغيت نقول لك واحد الحاجه يا خو، الا بغيت تجي للمغرب يا خو خاصك واحد جوج كاميونات تاع الرمله تاع الدراهم ديالكم باش يتصرفوا عندنا في غير في وجده، يلاه يشربوك كيران وبريده يا خو. ولا بغيت تمشي من وجده لفاس خاصك جوج كاميونات تاع الدراهم تاع الدينار باش يتصرفوا بتكيه وحده يا خو. ولا بغيت تمشي من فاس للرباط خاصك جوج كاميونات اخرين يا خو. اما الا بغيت تفرج للمنتخب ديالك وبغيت تمشي تقلش في الرباط وتمشي قدام الضريح وخاصك كذا، خاصك تبيع شي قريحه وتبون ومصطفى بونيف وقناه الشروق، وخاصك تبيعهم كاملين بحرا يجيبوا لك تيكيه يا خو. سمعتي يا خو؟ ريح. هذا الاسبوع الخوت بانوا فيه جوج روايح، ريحه رمضان وريحه كاس افريقيا 2025 بالمغرب. ريحه رمضان بانت بالشباكيه، وريحه كاس افريقيا بانت بالفيزا الالكترونيه او التاشيره الالكترونيه. اهلا وسهلا ومرحبا بكم الخوت في هذا الفيديو. فوزي القجع يفرض التاشيره الالكترونيه على كل واحد بغى يتفرج في كاس افريقيا 2025 بالمغرب. بطبيعه الحال هادشي كله باش تكون الامور على ما يرام، وحفاظا على سلامه الجميع، باش نعرفوا شكون اللي داخل عندنا المغرب. هاد الفيزا هادي ما عندها حتى شي علاقه بالفيزا السياحيه او لا شي فيزا اخرى. الفيزا هادي عندها علاقه بكاس افريقيا، وكاينه واحد المنصه اللي سميتها يلا، كتدخل تقطع فيها ال billet ديال الماتش اللي غتفرج فيه وال billet ديال l'hôtel. بطبيعه الحال كاين مراقبه اللي هي على اعلى مستوى في الملاعب، وفين ما مشيتي كاين كاميرات في الملاعب اللي كيشدوا كل واحد من وجهه كما ينبغي، صورة واضحة جدا، كتعرف شكون اللي داخل ال terrain، كتعرف فين جالس، كتعرف اش كيدير، الامور مضبوطه والحمد لله. وبالنسبه اللي كتخول ليه نفسه يدير شويه الشغب او اللي يحاول ما امكن انه يدير شويه ديال البلبله، فكاينه ربما غتكون واحد اللجنه اللي غتحكم في الميدان، غتخرج شبوك البوليس غيديكم ورا المدرجات، غتحكم، غتمشي لبلادك. ما عندنا ما نديرو حنا بالشغب وبالمشاكل. جيتي تتفرج مرحبا بك، كلشي غتلقاه موجود، المأكولات مال الدواطاب، الفنادق على اعلى مستوى، الملاعب مستوى عالي جدا، اكيد غتلقى الفرجه وغتلقى الترحاب. لكن الا بغيتي دير هاه ولا هاه غتشد الطياره وغترجع لبلادك. تحياتي لكل واحد جا بغى يدير الروح الرياضيه ويشوف كره القدم، واللي بغى يدير شي حاجه اخرى ف من البحر ليه. السلام عليكم. لا قالها، لا قالها يقد بيها القجع، والله تمقود. شي القجع واعر بزاف، كيعصر ليا بنادم، كيعجبني في بنادم. يلا ها الفيزا، ها الفيزا الجزائر، بغيتو تجيو تفرجوا في كاس افريقيا وتشجعوا بلادكم وتشجعوا المنتخب ديالكم، مرحبا بكم، ولكن الفيزا الالكترونيه يا عمي، ها الفيزا. وماشي غير لكم باش مابقاش فيكم الحال داك السم ديالكم، لا واد توينا فيزا، درنا لكم فيزا. كاع المنتخبات مشاركين في كاس افريقيا يجيو للمغرب باش يشجعوا المنتخبات ديالهم، خصهم فيزا الكترونيه، واحد app سميتها يلاه، غيدخل بنادم غي confirmer les informations ديالو كاملين، passeport، réservation ديال l'hôtel، يقطع ال ticket ديال الماتشات، ماشي غتجي وتدخل. هادي واعره، هادي انا متفق معاهم 100%. علاش؟ واش اي واحد غيجي من ولا يجي يدخل يتفرج ليك انت في بلادك؟ باش عرفتي انت هذا جي بغى يدير لك الفوضى، بغى يدير لك الفتنه، بغى يدير لك السيبه، جاي غيدابز. لا، غيجي للمغرب وغيشجع المنتخب ديالو اللي عنده بخير، اللي جاي باغي يشجع، عنده فين يسكن وعنده l'hôtel وعنده ما ياكل. ماشي تجي وبقى تجقر اخويا انا خاوه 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 شي ديال petit pain ولد عمي ولد عمي حنايا خاوه خاوه اعطيني شي ربع. لا، حازق وعندك Walkman ب les écouteurs الخيط وكاسيطه ديال بلال، بقى في بلادك من الاخر.